والعلماء قد اختلفوا في اليوم والشهر الذي ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم على عدة أقوال، والذي يترجح عندي أنه صلى الله عليه وسلم ولد في 9 من شهر ربيع الأول وليس في 12 من ربيع الأول، ويليه في القوة أنه ولد في 2 من شهر ربيع الأول، ولكن الأول أقرب، لأنه ثبت في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم ولد يوم الاثنين، ومن المعلوم بأن يوم الاثنين لا يصادف اليوم 12 من شهر ربيع الأول من سنة ولادته صلى الله عليه وسلم، وإنما يوافق اليوم 9، ومع ذلك لا نقول بندبية صيام اليوم 9 ولا 2 من ربيع الأول لعدم ثبوت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم، لا من قوله ولا من فعله ولا من تقريره.